شلونك يا ابو محمد؟ وردة حبيبي علي. شلون الصحة؟ على الجو الحلو، على الطبيعي. هذا اخوك ابو عبده من حما. يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا. اخوان النرويجيين. طلع ابو العبد شايل سيكاره بسمه من كل الحلوة. هلا هلا يا اخي. ايراني تركيا محمد ما ينفع بشيء خالص، ما منه فايدة. ليش؟ زلمتنا ليش؟ يا هلا يا هلا. شلونك؟ هذا اخر العنقود، تعال. هاي شو اسمك انت؟ اسمه شنو؟ وانت شو اسمك؟ انت فاطمة شو تسوي بالماي؟ شو تسوين؟ ما تسوي شيء؟ والله سبحي قدامي خلي اشوفك شلون. طبي طبي بالماي والله. طبي. يلا. والله طبي بالماي. اسبحي. وي هوي وي هوي وي هوي. كبوا عليها الماي كبوا. هلا وينه. هلا هلا. مين بعد؟ ما في احد هون؟ انا انا. وانت؟ مرحبا. يا هلا يمو يمو، شوفوها شوفوها شوفوها. Hi hello baby، hello hello. يا هلا يا هلا. ايه شو اسمك انت؟ شنو اسمه؟ ناس. وانت حمودي انت ابو جويسن؟ وانت؟ يا هلا بعبودة، شلونك؟ شو تسوي؟ شو ما اشوفك تسبح؟ ما جايب شورت؟ شو تسوي انت بنوتات هنا؟ ما بدك شنو شلون؟ اسمع ولا صورك. وانتي؟ انا ابدا ما ماني مبسوطة ابدا. لا ما اكره العمى. والله؟ والله. وليش؟ لا لانه ما بيجيبوا شيء، لا ما بنرتاح فيها ابدا، ما بياخذونا لا نشاطات ولا اي شيء. يما يما يما، وهسه مو جبناك للبحر؟ ايه بس شنو حتساوي؟ شنو حتساوي؟ ما في شيء، هذا بالاصل مو بحر، بالاصل هذا بالاصل نهر. يما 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 يما. بالاصل انا بكره كل الموضة وما مرتاح فيه بعيش. حلو الموضة بس يعني. وانتي؟ وانتي؟ وانتي ولا شيء؟ تريد اغامر عمي؟ لا جدا. يا هلا بالبركة، شنو اسمك انتي؟ سوزفين. يا هلا يا والله حلو اسمك، حلو وانتي هم حلوة. وانتي شنو بالله قولي؟ بعد بعد خليها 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 تحكي على كيفها. ايه احكي على كيفك، شو بدك والله قولي؟ بدك غامة؟ شو تسوي بالغامة والله؟ بدك كمونة؟ انت قاعدة تلعبين يلا صوري صوري. شو قاعدة اصور؟ ايه؟ ايه لا عاد قوم اللعبة من هنا ويا هذني ويا هذولي هنا بالماء. ايه؟ انا بدي اروح مشان الله ادور على الانسان على حديقة الحيوانات يعني. حديقة الحيوانات؟ لا انا بدي اقامة، انا بدي اقامة، ما بكره الموت. انا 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 بدي اروح، امنيتي بدي اركب حصان. على شنو؟ حصان. بدي اسبح، بدي اسبح. ايه شو تشوفين بحديقة الحيوانات؟ هاي الحيوانات كلها ما عجبتك؟ اهلا الحاج علي ميت وردة. اكو علي. يلا يلا سولف. كلش حلو زين. شباب والله بدنا نحاول نسبح. ايه اذا المي دافيه. شلونكم، شو اخباركم؟ والله الحمد لله. هلا نحن هون ببيج لاند، عندنا الشاطئ جميل. حبيب قلبي ويلي. جاي نتسلى مع البشر. يلا يعني شو بدنا نقول لكم عن النرويج؟ النرويج بتجنن. ويلي. واحلى من هيك ما في. شوفوا العالم والحيوانات وكذا وهيك. Welcome to Norway. Welcome to. How are you, my dear? I'm fine. Nice to meet you. Yeah, nice to meet you. What's your name? Ali. Ali. Hey, Ali. Hi. How long are you? Hello, Ali. Hello. Yes. Yeah. This is Adrian. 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 Nice Adrian. to meet you, Adrian. Nice to meet you. Hello. Hello, man. How are you? I'm fine. What's your name? My name is Adrian too. Adrian. Yeah, nice Adrian, to meet you, yeah. Adrian. My name is Ali. Nice to meet you, Ali. Thank you. Nice to meet you. Thank you very much. Yeah. Are you living in Bygland? No, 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 no. I live in Drammen. Drammen. Drammen, yeah. Just holiday. Nice, nice. Yeah. Nice, nice. That's nice. Yeah. Welcome to Bygland. Thank